السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين، تحية طيبة لكم. اليوم بهذا الفيديو شوية راح نبتعد عن الدراسة. الفيديو راح يكون خاص بالأدوية الكيميائية. أمامكم شراب برونكو فينت، شراب خالي من الكحول، السعة مالته 100 مليلتر، 100 سي سي أو 100 سنتيمتر تكعيب. هذا الشراب عماني، منشأ خليجي من سلطنة عمان. سعره 3500. أنا اشتريته من أحد الصيدليات في بغداد. هذا الشراب وظيفته يعالج السعال، بالعامية احنا نقول عليها القحة، والبلغم اللي منتشر هذا الشتاء الفترة الحالية، اللي يخلي الإنسان من يحكي يختنق، ويعالج التهابات القصبة الهوائية، وأيضا يعالج الحساسية. طبعا هذا الشراب أتكلم عنه عن تجربة شخصية أنا جربتها بشهر 11 السابق، شهر نوفمبر من العام الماضي 2021. بصراحة وقعت بالفراش، صار عندي بلغم ومن أحكي أختنق، ويعني شو أقول لكم، ارتفعت حرارتي، اختنقت، حساسية، صدري تنق، يعني اختنقت زائد قحة وحساسية، يعني حرت. فرحت على صيدليات، يعني صيدلانية قالت لي انه هذا الشراب جربه، وبالفعل جربته. وللأمانة يعني أنا لا أسوي ترويج لشركة ولا لدولة ولا لصيدلية، أنا على مود تستفادون انتو، أوفر لكم الوقت. أي شرابات أخرى ما تفيد، جربتها كلها، هذا أضبط شراب شفته. ممكن تحتاجون أكثر من شيشة، طبعا هي الجرعات تشربون طبق واحد يعني باليوم كافي، ويفضل تشربون طبقين بعد الأكل. طبعا دائما الأدوية الكيميائية أغلبيتها، خاصة أدوية الالتهابات، تكون بعد الطعام، أفضل تناولها من قبل الطعام. نتمنى لكم الشفاء العاجل، وإن شاء الله تستفادون من هاي المعلومة. وموجود هذا الشراب تلقونه بالصيدليات. طبعا هذا الشراب عن تجربة مثل ما قلت لكم، يعني مو هيك جايبه من الجوجل والانترنت واقول لكم، هذا جربته، والصورة هاي صورتها للكارتونة مالته. وجربوه للي عنده بلغم وحساسية. انت لا تبخل على نفسك، هو سعره 3500، ممكن يكون 4، ممكن 3000 حسب الصيدليات. نتمنى لكم الشفاء العاجل ولجميع مرضانا ومرضى المسلمين. نتمنى اشتراككم بالقناة ودعمكم للقناة حتى نستمر بنشر كل ما هو مفيد لكم. تحياتي الأستاذ عمر الطائي، في أمان الله وحفظه.